كيعيطوا بحال دابا. ظريفين ولكن موضوعيين. لا، موضوعيين، المصريين ما خصهمش الموضوعية الحاج. لا، واه، شوف. انا نقول لك، هاد المصريين قتلونا، حنا المصر، حنا الاهلي. انت باش ديتي الكوبات؟ احنا دينا على عن جداره واستحقاق، بكتافنا، بالخدمه، بالتماره، بالمضاربه. هما بالفلوس ديالهم وكل شيء خدام ليهم، بالدعم ديالهم، وكانوا كيخلوضوا، كيجيبوا بيت ماركا، حيدوا لهم ها بيلانتي. ما حنا راه حنا هو الاحسن فريق، راه هو حنا، حيت خديناها عن جداره وعن استحقاق، ما خديناش ب les arbitres، ما خديناش بالكولاسه، ما خديناش بالغميق، حيت هما دازوا في وقت الغفله، كنا حنا ديك الساعة باقيين يلا كنتفتفوا. اما دابا جاو لقاو الوداد، الوداد اولا لقاو جامعه قويه، القجع عارف comment ça se passe. اي واحد دابا يفكر يلعب مع شي فرقه ديال المغرب كيقول المغرب، القجع، القجع، المغرب، ايوا راه ما غيتفكوش معانا. جاو لقاو الوداد كفريق عندهم النصيري قادي الامور، عارف l'Afrique، عارف اش كيدير، عارف الفلوس شنو خصها دير، عارف شنو هذيك الكلمة كيقولوا من اين تؤكل الكتف. هذا راه ماشي الكتف، الكتف والرجلين والراس. وياك مع العيد كلها بشويه. العيد قرب الحاجه. عندك على ذاك الكتف والصدر. لا، حيت المصريين احنا كنبقاو احنا اشقاء وحنا احباب، حتى من احباب واشقاء. حنا غنلعبوا معكم الكره. Oui. حنا كنهضروا على الكره الحاج، ما كنهضروش على الاشقاء وحباب. حنا راه خوت وحباب، ما كاينش مشكل. وحنا في الكره ما كاينش فيها. في الكره غنشدوكم، غنعطيكم قتله، سالينا. ما بقاوش كثروا معاكم الهضرة وتكثروا معنا الهضره، حيت هما هادشي اللي خاصهم. هما عارفين بان هما عارفين مع بالهم، عارفين بان الوداد la bête noire ديالهم، الوداد كتخرج فيهم، الوداد مساليه عيانه كتعطيهم قتله. العام 17، العام اللي فات وهذا العام. jamais. ان شاء الله. 203. ان شاء الله. ثالثة ثابته. ان شاء الله. نضربوهم عاوتاني. ان شاء الله، حنا اللي كنتمناو عادي. قلتي حاج، كنهضروا على القجع وعلى الجميع. راه كان تطوير كره القدم في افريقيا، راه اللي عنده شي حق. شوف الحاج. كياخذو. السي الحاج، حنا كنهضروا على الجامعة ولا القجع، وحيت هاد الناس خدامين مع الانديه، كيعاونوا الانديه، ماشي بحالهم هما. نهار اللي جا ال finale هما وقالوا لهم شكون اللي بغى يترشح، وحتى واحد ما فاق لهم من النعاس. Mais حنا القجع خدام للانديه، خدام، ما نهضروش على المنتخبات، mais خدام للانديه. حتى l'Afrique هذه، حتى افريقيا راه خدام افريقيا. شي ملي كيتكلموا الناس المغاربة على شي حاجة بانها تكون دايزه في واحد روح رياضية ويكون ذات الشفافيه، راه مصلحه ديال ماشي مغرب ولا مصلحة ديال اي بلد، مصلحة ديال افريقيا، مصلحة ديال قاره. ملي نتكلم على التوقيت، نتكلموا على التحكيم، نتكلموا على يعني هذوك الاخطاء اللي دار ديال التحكيم في جميع المقابلات، البرمجه، هادشي كله راه في مصلحة ديال l'Afrique، ماشي مصلحة ديال شوف، حنا خصنا نهزوا ال niveau. الان المغرب ال niveau طالع، ال niveau طالع، لان المغرب راه وصل، شوف فين وصل المغرب الان. كيف قلنا هو الراعي الرسمي ديال l'Afrique. حنا المغرب بقيادة صاحب جلاله الله ينصرو، اللي دار لنا الخطه، قال لك خصنا نرجعوا l'Afrique. حنا رجعنا l'Afrique. الناس، السي فوزي رجع قاد الامور، دار الخطة ديال صاحب جلاله، حنا رجعنا l'Afrique سياسيا، اقتصاديا ورياضيا. مزيان. الان فاش المغرب كيوصل لل demi-finale ديال Coupe du monde، كنشوفوا اللاعبين ديالنا فين واصلين، كنشوفوا l'académie ديال المغرب فين واصله وشنو خرجت من اللاعبين اللي كيلعبوا في احسن ما كاين في العالم. الاندية كتواكب. الان النصيري يواكب العمل اللي بداه صاحب جلاله وغادي فيه سي فوزي القجع. الناصيري كرئيس فريق، هذا هو le style ديال الرؤساء اللي بغينا. الناصيري فاش كتشوف حتى الطريقة ديال التعامل ديالو مع les autres، surtout مع الاهلي ومع المصريين، هز عليهم ال niveau، هز عليهم ال niveau في كل شيء، حيت هما الاهلي، surtout الاهلي، عندهم ديك اللعبه، حنا الاهلي اللي بغينا نشريوه. انا باقي عاقل نهار اللي جاو عند ايفونا، قالوا لي احنا بغينا ايفونا وناخذوه من عندك وداك الشيء. قال لهم شو شكون هو احسن لاعب عندكم؟ انا ناخذه من عندكم. شحال؟ ثلاثه، انا ناخذه من عندكم. هز عليهم ال niveau، ومن بعد دار دار وباعوا لهم، باع لهم ايفو، حيت كان نهار سالات باع لهم ايفو، باعوا لهم شي 3 المليار. ومن بعد عاوتاني راك شتي شنو وقع، اللاعبين نفس الفيلم داروا مع الهلال السعودي، هز ال niveau. شكون ها هلال عندكم هذاك سامي الجابر ولا انا ناخذ مع ال niveau كيطلع. حنا دابا كنشوفوا الامنيه، امنية غا ديال الخطيب. اللي كلشي كيبغي يشوف الخطيب ويتلاقى مع الخطيب، والامنية ديالو غا يتلاقى مع الناصر. هز عليهم النيف خويا، oui اش داكشي؟ انا بغيتو شي حاجه؟ لا سلامتك، ما بغينا من عندك والو خويا، حنا قادين بريوسنا. بغيتو تجيو هنا المغرب، اللي بغيتوها حنا نوجدوها لكم. المسير المغربي خصو يهز ال niveau. اش كدور كتلقى القجع كي مسيطر على افريقيا؟ عادل عادل عادل. هز ال niveau. كيف قلتي الوداد وهذا، ولكن فريق ولا جوج الفروق ولا ثلاث الفروق هو هذاك الشيء غير كافي. يا نواكبوا نهزوا ال niveau. voilà، يا نتسناو باش نتسناو ما نخسروا نسكتوا. سالي، لا ما كاينش هادشي. حنا كيف قلنا المواكبه، المواكبه لا في التسيير لا في المعاملة لا في المكانه. انا والله العظيم الا كيعجبني الطريقة ديال الناصري مع les autres. الاهلي، شكون الاهلي؟ ريال مدريد في Coupe du Monde رحات ريال مدريد، ريال مدريد. عيطوا على الناصري، قالوا لي حنا بغينا نعرضوا على الوداد. قال لهم نعم، كيفاش تعرضوا علينا؟ حنا في المغرب، حنا نعرضوا عليكم، اختاروا فين بغيتوا تمشيو، انا نعرض عليكم. ال niveau، هز ال niveau. إيه، دابا مصريين خويا، شكون الخطيب؟ شكون الخطيب؟ الرئيس مالك؟ شنو راه كنهضروا على الاستثناء دابا. شوف، ما خصوش يبقى الاستثناء. Voilà. ما خصوش يبقى الاستثناء. هذا هو اللي كاين دابا. لا، خصنا نهزوا. الا بغيتي كيف قلتي الناس يواكبوا داك الشيء، راه خاص هادشي اللي كنتكلموا، لا خاصو يكون. شوف شحال هادي الحاج كنا كنتمناو غنوصلوا ل demi-finale ونوصلوا. دابا الوداد ولا احسن فرقه في افريقيا. علاش بالك الوداد لعبه في l'Afrique؟ طيارة خاصة ديالها. واحد النهار نفيقوا لقاو الناصري واخد شي طيارة خاصة للوداد. هادشي اللي هذا هو ال niveau اللي خصنا نخدموا عليه. دابا هذا شوف. هذا هو ال niveau اللي خصنا. عادل عادل، باش الناس هز ال niveau. اخويا، هادشي كنتكلموا. لا شوف، عندنا مشكل حنا في المغرب. هادشي اللي كتقول شوف ايجابي، ما كاينش اشكال، ولكن هادشي متعلق بشخص، وعندنا فرق اللي نجحات متعلقه باشخاص. Oui. هذا هو الاشكال. حنا بغينا يعني ملي نكونوا الفرق ديالنا تكون تواكب. دابا بحال الوداد وهذه اللي كنسمعوا كل سنة قلتي واحد النهار كتقولها ديما عادل، كتقول لي راه عادي الوداد واخا يوصل عاد demi-finale راه عادي. حيت شكون اللي كاين؟ كاين واحد الشخص اللي كيعرف كيفاش يجيب الموارد الماليه، كيعرف كيفاش يدبر الامور، كيعرف كيفاش يعني هذه مساله. اذا كاين شي حاجة اللي متعلقه باشخاص، حنا بغينا شي حاجة اللي متعلقه باشخاص. دابا ما بقاتش متعلقه بالاشخاص، دابا متعلقه بالبلاد. بالبلاد، voilà. خاص دابا هذه السياسة ديال الملك ديال البلاد هي اللي حاطه لينا. دابا هزوا ال niveau، رجعوا نكونوا حنا اللي كنحكموا. Voilà، ولكن بغيت تحكم بالعمل. اييه، واش حنا النتائج حنا خدامين بالعمل؟ هو اللي راس المال ديالنا. Voilà. راس المال ديالنا هو عندنا رجال اللي هازين drapeau. بحال هو قال لي السي محمد الدكاك، القجع راه هاز drapeau في افريقيا. خويا عادل، القجع غادي والناصري مواكب معاه، خاص الناس تخدم باش توصل لهذا ال niveau. Oui. Oui، فاش كنشوفوا كنهضروا على الوداد، الناصري والناس اللي معاه في المكتب، لان كنهضروا على الناصري حتى الناس اللي معاه في المكتب كيخدموا، ان les coulisses خدامين كيمشيو مع الفرقه، عارفين عارفين. حنا راه كنعرفوا. ولكن الناصري ضابط الامور ديالو. علاش؟ كيعرف يعزل الناس، كيعرف الناس اللي تخدم معاه والناس اللي غتخدم للوداد. ما واش عمرك شي واحد في المكتب الوداد ولا لا بغيت، انا بغيت كاتب عام، لا لا انا بغيت نائب الرئيس، لا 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 اعطيني، ما كاينش. كلشي كيخدم الوداد. شوف شوف. الوداد هي اللي كيخدموا لها الناس. بحكم التجربة ديال ال président ديال ما عرفتش اش كاين، بحكم تجربته ولا دابا مسالة ولا شيء عادي، كيحافظوا على الفريق ديالهم وكيبحثوا على الالقاب. وتا بالنسبة كيف قلتي الشخصية هذه كلها، بالنسبة حتى ال président حتى السي القجع، بانه حتى هو غادي في واحد الطريق باش بانه باغي يهز، يعني غادي يهز هذاك المستوى ديال الفرق المغربيه، ولكن خصو تكون المواكبه ديال الرؤساء ديال المكاتب ديال خاص ضروري. المثال دائما حنا كنهضروا بالاندية اللي كنقولوا القاطره. اليوم الوداد البيضاوي اللي ولا احسن فريق في افريقيا، الجامعة الملكية المغربية احسن جامعه، البطولة الوطنية احسن بطوله، المنتخب النسوي احسن منتخب، منتخب ديال كره القدم داخل القاعة من احسن منتخب افريقيا وعربيا. خاص الرجال باش نواكبوا. الان فريق الوداد البيضاوي ان شاء الله امور كلها واضحه، الخدمة الكبيرة دارت. وكيف قلنا، فاش كتهز ال niveau بنادم كيولي حاضي معاك في كل شيء. المصريين ما بقاوش حاضين مع اللعابه، حاضين مع القجع، حاضين مع النصيري، حاضين مع الجمهور، حاضين مع ال terrain، حاضين مع كل شيء، حيت عارفين بان كل شيء خدام لهدف واحد. هو الوداد دي Champions League. وهذا هو المهم. هما شي حاضي مع شي كيهضر على شي، باغيين يغمقوا على الناس بالسحور، باغيين يغمقوا على الناس بالتحكيم، باغيين. حنا خدامين كنا باش الوداد بالتحكيم، لعبوا معكم في البحر، في السماء، في الرمله، ما عندناش اشكال. لعبوا مع الجوج، مع الثلاثه، ما كنهضروش في هاد les détails. واش عمرك سمعت شي واحد هضر على تيسيما غيدير غيفعل؟ تيسيما جي، مرحبا بك، فاميلا ديالنا تيسيما، جي اخويا. ما كاينش مشكل. وجي، ما كاينش المشكل. دابا شوف التعيين. عندناش مشكل. التعيين حنايا، ما كيبقى كاينش. كيبقى شوف، كتبقى مقابله، كيف قلتي عادل، ما كاينش مشكل. كاينش عندنا شنو المشكل؟ المشكل؟ الا كانت شي اخطاء غادي تكون واضحه، غادي تكون. وشوف الحاج، وبالحكم، بالاخطاء، بالسحور، باش ما بغاو غنعطيهم قتله. ما تبرزطش راسك بقى. خرج العين. خرج العينين، باش ما هنا ال coupe دخل هنا غيبقى. ما بقاوش تبرزطوا راسكم. ضحكنا معاكم، لعبنا معاكم شويه، درنا صافي، معاكم هادشي الخاطر. اللي كاين. ما كاينش، كاينه قتله هي اللي غادي تستناهم. ان شاء الله، ان شاء الله. باقي حنا باقيين معكم مستمعي الكرام، ناخذ غير فاصل، بعده نواصل.